يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي بلغه الوسيلة، يا ربي خصه بالفضيلة، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي وارض عن الصحابة، يا ربي وارض عن السلالة، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي وارض عن المشايخ، يا ربي فارحم والدينا، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي وارحمنا جميعا، يا ربي وارحم كل مسلم، يا ربي صل على محمد، واغفر لكل مذنب، يا ربي يا سامع دعانا، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي لا تقطع رجانا، يا ربي بلغنا نزوره، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، ربك بشانا بنوره، يا ربي مبارك ومانا، يا ربي صل على، يا ربي صل على، يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم، يا رب وارزقنا الشهادة، يا رب اطلع بالسعادة، يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم، يا رب واصلح كل أمور
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. اللهم صل وسلم وبارك عليه. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القوي الغالب الوالي الطالب البعث الوارث المانح السالب عالم الكائن والبائن والزائل والذاهب يسبهه الآفل والبائل والطالع والغارب ويؤيده الناتق والصامت والجامد والذائب يضرب بعدله الساكن ويسكن بفضله الضارب. لا إله حكيم نظر بديع حكمه والعجائب في ترتيب تركيب هذه القوالب خلق مخا وعظما وعجزا وعرقا ولحما وجلدا وشعرا من ذب متلف متراكب من ماء دافك يخرج من بين الصلب والترائب. لا إله إلا الله. كريم بسط لخلقه بساط كرمه والمواهب يذل في كل ليلة إلى السماء الدنيا وينادي هل من مستغفر هل من تائب هل من طالب حاجة فأني له المطالب. فلو رأيت الخدام قياما على الأقدام وقد جادوا بالدموع السواد صلى الله عليه وقام بين نادم وتائب وخائف لنفسه يعاتب وآبك من الذنوب إليه هارب. فلا يزالون في الاستغفار حتى يكف كف النهار ذيول الغيار.
فيعودون وقد فازوا بالمطلوب وأدركوا رضا المحبوب ولم يعد أحد من القوم وهو خائف لا إله إلا الله فسبحانه وتعالى من ملك أوجد نور نبيه محمد صلى وسلم وبارك صلى الله عليه وسلم من نوره قبل أن يخلق آدم من الطين اللازب وعرض فخره على الأشياء وقال هذا سيد الأنبياء وأجل الأسفياء وأكرم الهبائب اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وحبك وبريدك واتمنى مرشدك خزامك ومريدك يجد الحسن بحبك وبريدك واتمنى مرشدا خزامك ومريدا يا جد الحسين بحبك وبريدا واتمنى مرشدا خزامك ومريدا يا جد الحسين I'm
اللهم صل وسلم وبارك عليه كله وآدم. قال آدم به أنيله على المراتب كله ونور. قال لأمه ينجو من البرك ويهلك من خالفه من الأهل والأقارب كله وإبراهيم. قال إبراهيم به تكم جده على أبان الأصنام والكواكب كله وموسى. قال موسى أخوه ولكن هذا حبيب وموسى كليم ومخاطب كله وعيسى. قال عيسى يبشر به وهو بين يدي نبوته كالحاجب كيل فمن هذا الحبيب الكريم الذي ألبسته هلك الوقار وتوجته بحجاب المهابة والافتخار ونشرت على رأسه العصائب. قال هو نبي استخرته من لؤي بن غالب يموت أبوه وأمه وينفله جده ثم أمه الشقيق أبو طالب. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. صلاة الله ملأت كواكب على مد خيل مركب النجائب. صلاة الله ملأت كواكب على مد خيل Yeah.
سالم أعقاب الأحبار. قال الذي أبي التوراة إلا سفرا واحدا كان يختمه ويدخله الصدور. فلما مات أبي فتهته فإذا فيه نبي يخرج آخر الزمان. مولده بمكة وهجرته بالمدينة وسلطانه بالشام صلى الله عليه. يكون شره ويتزر على وسطه يكون خير الأنبياء وأمته خير الأمم. يكبرنا الله تعالى على كل شرف يصفون في الصلاة كصفوفهم في الكتاب صلى الله عليه. قلوبهم مصائبهم يهدون الله تعالى على كل شدة ورخاء. ثلثي يدخلون الجنة بغير حساب وثلثي يأتون بذنوبهم وخطاياهم فيغفر لهم وثلثياتنا بذنوب وخطايا عظام. فيقول الله تعالى للملائكة اذهبوا فزنوهم فيقولون يا ربنا وجدناهم أسرفوا على أنفسهم ووجدنا عملهم من الذنوب كأمثال الجبال. ورهنهم يشهدون أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. يا حبيبي يا حبيبي كيف أبقى وأضاء وفؤاد وفؤادي قد بدا بدي بدي الغلا I
وسلم وبارك عليه فاهتزل العرش طربا واستبشارا وازداد الكرسي هيبة وقارا وامتلأت السماوات أنوارا وضجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ومن أمه دران وأم بفخره وبفره إلى نهاية تمام حمله فلما اشتد بها الطلق بإذن رب الخلق وضعت الحبيب Yeah.
آل بكل هجة من شفاعة رسول الله الفاتحة أعوذ من شفاعة المصباح الحمد لله رب العالمين سراد الذين عليهم الرحمن الرحيم الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد اللهم صلاتنا أدركنا يا رسول الله أدركنا يا رسول الله أدركنا يا رسول الله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم إنا قد حضرنا قرأناه قراءة مولدك الكريم وتب علينا ببركة وتسليم ونعمنا في الجنة من نعيم المقيم اللهم اسقنا من حول نبيك محمد صلى الله عليه وسلم شربة هنيئة مريئة لا نسمع بعدها أبدا برحمتك وكرمك وجودك يا أرحم الراحمين واغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا واغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا واغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا ولمشايخنا ولمعلمينا وذوي الحقوق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا عزيز يا غفار يا كريم يا ستار يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.